بعد ما خلصنا من شرح المضارع المستمر هنحل الأسئلة اللي موجودة عندنا. Activity 2. Complete the sentences. Use the present continuous for things happening now or around now. هنكمل الجمل. هنستعمل المضارع المستمر للأشياء اللي بتحدث الآن أو اللي بتحدث حوالين الآن، يعني بدأت في الماضي وما زالت مستمرة للوقت الحالي ورح تضل مستمرة كمان لقدام. 1. It's now 10:30 in the morning and Nidal and Hadil are taking off, but Mr. and Mrs. Yafawi are staying in America. زي ما احنا شايفين السؤال محلول عنا، نستخدم فقط المضارع المستمر. هسيبكم تطلعوا على الحل لفترة قصيرة. Activity 3 أيضا على المضارع المستمر. زي ما انتم شايفين السؤال محلول، فحسيبكم تطلعوا على الحل. وبرجع أكرر أي سؤال في المضارع المستمر أو في الوحدة بشكل عام بتمنى تكتبوه في التعليقات وما تبخلوش علينا في الأسئلة. إن شاء الله راح نجاوب على كل الأسئلة اللي بتجينا.